ايه ده؟ في ايه براء؟ في ايه انت يا مطر؟ انا برضو جوزك وليا حق عليكي. برضاي على جثتي، انما غصب اعمل ما بدالك. انا طول عمري عايش معاكي غصب، نفسي مره يبقى بمزاجك. انا مش طايق العيشه دي. ده وضع مفروض علينا وانت عارف كده كويس، وانا محرماك على نفسي. غصب عني، انا مش مقصر يا مطر، مش مقصر. لا، انا بعمل كل اللي اقدر عليه عشان اخطر اخويا، لكن زي ما انت شايف الدنيا معايا ملخبطه على الاخر، كلها بتلعب بيكا ابن الكلب بسبع ارواح. انا عارفه انك مش ناسي ترى اخوك، وانك بتحبه قد ما انا بحبه. بتحبيه؟ وليها يا مطر؟ انا عارف، انا عارف انك لسه بتحبي الغريب، بشوفها في عينيكي حتى واحنا غصب عني. بالعكس يا مطر، حبك لغريب هو اللي مخليني لسه باقي عليكي. وكان يعني على حبة النرفزة ولا ايدي اللي بتطول عليكي، معلش دول يا دوب حلاوة روح، فشغل مش اكتر. صباح على خير يا مطرة. Mm-hmm.